سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ mini vlog جديد وغادي نشارك معكم هنايا واحد الجولة في كاريفور اللي غادي نوري لكم هنايا بعض المنتجات اللي عليها الطلب مؤخرا. بزاف ديال الاخوات اللي يعني كياخذوهم ولا عليهم طلب بكثرة، وغادي نشارك معكم كذلك الاثمنه والاحجام وشنو الاختلافات بيناتهم. غادي نشارككم واحد الهميزه اللي ضروري تكون في هاد العيد، بما ان ان شاء الله عيد الاضحى قرب، فضروري تكون عندكم بعض الحويجات في المطبخ ديالكم، خصوصا الناس اللي في الغربة او الناس اللي عندهم مساحة صغيرة في المنزل ديالهم، فضروري اكيد خاصكم بعض المنتجات. وهنا البنات غادي نبدا لكم اول حاجة. هنايا راه كندورو كنقلب على القلايه الهوائية اللي دايرة tendance هاد الايام، اللي كلشي كيعرفها، كلشي كيشريها، كلشي باغي يعرفها، كلشي باغي يشريها، وحتى اللي ما شراها باغي يشريها وباغيين يعرفوها. الصراحة انا الناس شكروها ليا، اللي خداوها راه شكروها لي، وكاين بطبيعة الحال الناس اللي ما عجباتهمش، قالت لك لا خاصك تبقاي تقلبي، خاصك تبقاي تبدلي، او لا صغيرة الحجم ديالها ما كتقدش، يعني الا كانت العائلة ولا شي حاجة هكا كثيرة. فهنا نقول لكم هنا راه كل وحده وخدمتها. عفوا البنات، قلت لكم هنايا على حسب كل وحده والوقت ديالها والافراد العائلة اللي كاينين راه كيختلف. ما نقدرش انا نحكم على واحد الحاجة ونحاول نعمم ديك الفكرة على كل شيء. راه كل سيده ولا كل ربة بيت والوقت ديالها والطريقة ديالها في الطياب وكانتها. راه كاين شي واحد اللي عنده الكانه وكيدخل كيطيب بالعشق والمحبه، يعني واخا تاخدي وقت كبير في المطبخ عادي، وكاينه شي وحده اللي كتدخل خاصها دغيا دغيا. المهم الاراء كتختلف، ولكن اللي متفقين عليه بزاف هو انها تقريبا صحيه، بما ان ما تيكونش فيها بزاف ديال الزيت ولا هذا، فكنظن انها غتكون صحيه. وهادو هما الاثمنه، راه كاينين الاثمنه 49، كاينه 79، 39، ما كلهم فيما 99 في الاخر، كاينه 100، 110. المهم بزاف. والحاجة اللي قلت لكم غتحتاجوها في العيد الاضحى ان شاء الله وهي هاد الشوايه هذه. كنصحكم اللي باغا تشري شوايه كهربائية تجي تاخذها من كاريفور. نصيحة لكم البنات، اللي محتاجه الشوايه تاخذ هذه ديال كاريفور، دايرة 30 الاورو، هذه دايرة 30 الاورو، ولكن راها زوينة من داك الشيء الرفيع، غير حافظوا عليها. هما شوفوا المعرض كاملين، اي ماكينة او لا اي جهاز راه كيبغي الحفاظ، حافظي عليه راه غادي يديلك وغادي يعجبك. ما تحافظيش عليه ولا تكوني من داك النوع اللي غير خبط وهكا، راه ما غاديش تعجبك وما ترديش العيب في ال qualité ولا في داك المنتج هذاك. ولكن راه شي مرات كنكونوا حنا اللي كندير واحد défaut وكنقولوا لا راه هي ديك الحاجة اللي خايبة. وهنا جيت نشارك معكم هذا ال patio هذا اللي تيكون دايرين فيه كلشي هنايا ب 99 ولا 1 يورو غالبا. شارك معكم هاد العصاره ديال الليمون. الصراحة شوفوا هادو كيصالحوا غير الوليدات الصغار كيبغيو يعصروا الليمون باش ما يبقاوش يهرسوا لنا هكا الكيسان. وهنايا رجعوا هاد الطويجنات هادو اللي كانوا سولوني عليهم بزاف ديال البنات مني حطيت الفيديو شحال هذا، جاوني بزاف ديال الاسئله: منين خديتي الطواجن؟ منين خديتيهم؟ حتى الناس اللي شافوهم عندي في سميتو راه في الدار ولا هذا راه سولوني: منين خديتي الطويجنات ديالك؟ واش جايباهم من المغرب؟ انا شاريهم غير من كاريفور. شوفوا الاثمنه، 49 سنتيم للطويجين، والصراحة راه عندي غزالين، انا شاريه اربعة وما كرهتش نزيد منهم، غير حشمت الصراحه، والله العظيم حشمت، ولكن شاريه اربعه، قلت صافي. شريتهم شحال هذا، تقريبا شي عام هذا عندي. كاينين هنا بالالوان، كاين بهذاك الصفر وكاين بالبرتقالي كيف ما كتشوفوا، كاين بهذاك اللون اللي شاركت معكم، هذاك الفانيدي هذاك ولا داك ال rose. قلت لكم زويونين، كيجي فيهم الزيت، العسل، الفرماج، المربى، كيجي فيهم املو، ديروا فيهم حتى الفواكه الجافه اللي بغيتو، اولا دوك القريشلات كيجيو رائعين. قلت لك كنصايب حطوا فيهم دوك القريشلات هكا مع اتاي ولا مملحات، ولا تقدروا كذلك تحطوا فيهم حتى مثلا الزعلوك ولا داك الخيزو اللي تيكون هكا مسوطي مع في جانب الاكل هكا. راهم يعني الاستعمالات ديالهم راهم بزاف، عطا الله ما يدار فيهم وما غتندموش الصراحة الله. راه ما تيحطوهمش دائما، غير مرة مرة هكا كيجيبوهم، كيديرهم بداك الثمن 49 سنتيم. شنو هي؟ راه صراحة لا شيء، وكتستعمليهم بلا ما تبقاي حاطه كل طبسيل ولا كل زلافه من اللون. فهادوك كتجمعي فيهم هكا كيجي الشكيل ديالهم زوين في الطبلة. وهنايا بقيت غير كنصور معكم، الصراحة كنقلب على الطواجن الكبار حيت كانوا حطوهم شحال هذا، دابا ما حاطينهمش طويجنات الكبار. كون لقيتهم كنت غنجيب واحد. ايوا هنا لالا بقيت غير كنصور معكم هنايا وكندوز هكا، عجباتكم شي حاجة وصافي كنوري لكم. وعاود هنايا كنوري لكم، كيقول لي راجل هنا وريهم وريهم الماس راه قرب العيد الكبير وهذا، شوفوا الا خاصكم شي حاجة. وهنا ضروري البنات ننصحكم فين ما دخلتوا الكاريفور انكم تمشيو لهاد البلاصة اللي تيكونوا حاطين فيها últimas unidades. هنايا كيكون داكشي زوين خطير صراحه. المقله حمقاتني انا، عجبتني كبيرة وزوينه، ولكن راجلي ما عجباتوش، قال لي لا ما عرفتش هو ما عجباتوش، قال لي في شي شكل، قال لي ربما تحرق ولا شي حاجه، ولكن عجباتني ديال 20 الاورو وثقيله البنات، وانا صراحة خاصني مقيله، فبقيت يقلب فيها قال لي لا. هنا قلت لكم في هاد اللي تيبقى ليهم غير شوية بشوية، يعني غير بياسات قلال كيجيبوهم كيحطوهم هنايا في هاد البلاصة وكينقصوا ليهم الثمن. هنا راه الثمن ناقص بزاف. شوفوا الكسكاس غزال وكبير، شوفوا شحال الثمن ديالو، 5 الاورو، 5 اورو. داك الكسكاس راه inox ماشي الومنيوم، inox وزوين. وهنا كاين حتى الصغيرة، كاينين الاحجام، كاينين الطباصل، كاينين الكيسان، كلشي. هنا كنصور معكم الكيسان الفوق، واحد الكيسان عاوتاني عجبوني حمقوني هادو، تشربوا فيهم هكا قهوة ولا الحليب ولا كولاكا للدراري. ولكن انا عندي الماعن الصراحة ما بغيتش نبقى غير نجيبو حطو جيبو حطو، ما كنستعملش. كحاولت قلت نبقى نجيب غير داكشي اللي نبغي نستعمل وصافي. هنايا مشى ولدي كيقلب هنا على واحد الكتاب، فهاد الكتوبه هادو ولا هاد التمارين المنزلية تقدروا تشريهم لوليداتكم، هكا كيبقاو يراجعوا فيهم في الدار، يبقاو يقراو فيهم كل شيء. كاينين ديال الرسم، كاينين ديال جدول الضرب ديال الرياضيات، كاينين ديال الافعال اولا les verbos، كاين كل شيء هنايا البنات. كاع داكشي اللي تيقراوه الدراري في المدرسة راه كاين منه هنايا، وتقريبا راه بحال انا شفت شي وحدين كيقرا في ولدي في المدرسة، يعني شارينهم ليهم حنا من المكتبة، راه كاينين هنايا وكيقراو فيهم. وصافي البنات، هادشي اللي بغيت نشارك معاكم ان شاء الله. ومازال كاينين واحد حاجة هنا البنات، غادي نشارك معكم واحد الصلصه حارة اللي كتجي زوينة صراحة الله، وبالناس اللي كيعجبهم الحرور ولا الهريسه وما كيلقاوهاش، كنلقاوها هنا في غالبية ديال السوبيرات، كنلقاوها حرام ولا فيها شي منتوجات اللي ما نقدروش نستهلكوهم حنا كمسلمين. هنايا هذه ديال كاريفور محطوطة في هاد البلاصة اللي فيها المنتجات المغربية، كنلقاو اتاي والكسكسو تما. كاينه ديك الصلصه دايرة اورو 99، راها حلال 100%، زوينة صراحة الله، تقدروا تستعملوها، وفيها المذاق ديال الحرور هو اللي غالب، ما تلقاوش فيها شي صابور اخر هو اللي كاين. هنايا كنصور لكم كنوريكم بعض المنتجات اللي تقدروا تحتاجوهم. هنا كذلك كاين كسكسو، انا غادي نوريه لكم، راه bio طبيعي 100%، هو هذا اللي كيبغيو. وكاين كذلك ديال ال intégral بالناس اللي كيعانيو من القولون اولا المعدة ولا شي حاجة وكيبغيو ديال النخاله، راه كاين غير هو زايد في الثمن، ولكن كاين موجود في هذه البلاصة هذه. كنوريكم كذلك كنور ماشي كنور، ولكن ضامه البنه، حنا ضامه البنه كلها تنقولوا ليه تقريبا كنور. ضامه البنه هنايا ديال الحوت وديال الخضرة وديال كل شيء، تقدروا تستهلكوا الا بغيتو ديال الحوت، وكاينه ديال الحوت وديال الخضرة هي اللي حلال تقريبا. و voilà هادشي ما كاين. ردوا بالكم من هاد البلاصة، بغيت غير ننصحكم هاد البلاصة اللي دايرين فيها المنتجات، هاد الحلوة وهادشي ديال الدراري الصغار دايرينه باورو ولا لقاوه 2 اورو، راه غالبا تقريبا كلشي هنايا فيه الحلوف. وانا كنت خديت واحد المرة ولقيت فيها الحلف، ولكن الحمد لله بعدا عرفتو بكري قبل ما نفتحو، وعقبت عطيته غير جارتي cadeau، ما قلت لها راه شريته ولقيت فيه الحلوف. وصافي هادشي اللي كان البنات، ردوا بالكم. وهنا كيكمل الفيديو، بالسلامة عليكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.